السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمناكم على خير يا ربي. اليوم فيديو جديد، باقيين معاكم في السلطات. واليوم حنا في بلاصة اخرى، centre commercial اخر. جينا شوفوا يارا ماشي كتجري، فرحانة بال poussette اللي شرات. دابا غادي نوريكم Bershka. ندخلوا نشوفوا Bershka شنو فيها، واش كاين شي جديد ولا ما كاينش. الصراحة ديال الله خدينا شي حاجات وباقي ما خدينا شي حاجات. المهم حنا كنشوفوا الاثمنه وكنشوفوا الحاجات والموديلات، ان شاء الله نلقاو شي حاجة في Bershka. اول حاجة البنات غادي نبداو بها هما الصبابط اللي دايرين ليهم 15 ديال الاورو، ابتداء من 15 الاورو، يعني اللي كيعجبو هذا ال style. هادو 28% البنات، كانوا ب 25 كيطيحوا ب 18. زوينة. دابا المشكلة الانسان الا تسنى حتى يوصل ما كتلقاش les tailles، كتلقاو تسالاو les tailles والموديلات، يعني حيت كاينين الناس اصلا 30% مناسباهم، يعني كياخذوا فيها، تاخذوهم ما تلقاوهمش. شوفي داك الجاكيطه ها هي البنت، ها هي البنات عن قرب نشوف الثمن ديال دايرين فيها ال solde. Quanto aspetta كانت ب 60 دايرينها ب 40 البنات، دايرين فيها 33. حمقاتني البنات. لا هي ديال الصيف، عندي صيفية عريض. شوف هادو صبابط دايرين ليهم 33%. الصبيبات هادو nouvelle collection ما دايرينش فيهم. هاد التحتانيين دايرين فيهم، دايرين 24 اورو يطيحوا. اي كنت انا وفاء اللي خديناها لصفاء شي 3 سنين دابا وباقي خارجه موضة. هذا كان عاجبني زوين. هادو البنات هاد ال face à partir de 8 اورو نتوما هابطين. كاين الكساوي، كاين d'accord. هادو كانوا زوينين ديك المرة حاطينهم ديال قطيفة. زوينين. شوف شحال داير salopette زوين في البرد، داير 20 اورو. 20 اورو واسع زوين مع داك الجاكيطه. المشكلة les tailles ديالهم صغار، حتى L خاصك XL وما غالبا ما كتلقايهاش. ما عندهمش ال XL، هما حدهم L، حدهم L. si شوفي الاخر هذا، شحال زوين هذا، صغير. شوفي الثمن، صغير صغير، هو غيكون ب 20. ب 20 صغير. هذه اللي عجبتني ما دايرينش فيها الثمن، كاينه وحده. هادوك كانوا ب 40، دابا غيكونوا زادوا نقصوا فيهم، ما كايناش والو الثمن. السبرديلات دايرين لهم 20 اورو، يعني يلا 13% ماشي بزاف. سراو تجينا البنات ب 18 اورو، 30%. زوينين عندهم سراو الجين، كاين داك العراض يلا خارجين دابا. البنات واحد هاد الجاكيطه زوينة ديال الجين، هذه ديال الجين بحال ديال الجين، وهذه القطيفه سخونة البنات مصوفه. البنات حنا في H&M دايرين soldi fino à 60%. غادي نشوفوا هادشي ديما في الباب كيكون nuovi arrivi، يعني هو صراحة غالبا الحاجات ديالهم تيجوني في الشكل ما تيعجبونيش بزاف. قليل فين كتلقاي، وطبعا الاذواق كتختلف، قليل فين كتلقاي حاجة هكايا اللي تعجبك وتقولي واو وتقدري تزعمي عليها. كيجيني بحال ال style ديالهم قديم، ما تي هادو 5-6 اورو كيكونوا من تحت. هذا ensemble بحال اللي شفنا في Bershka. دابا هنايا السبرديلات ديالهم 11 الاورو او 12. هذا الصباط ديال الصيف شوية خفاف، حتى هما دايرينهم 8 اورو. نظرة شاملة البنات. جاكيطات دايرين ليهم 15 الاورو، هادو ديال العسكر زوينة. كتكون قصيرة شوية ولكن مزيانه. شوفوا الكرونات 30 اورو. البنات دابا حنا في الكوت الغنية عن التعريف، كلشي عرفها، يعني على قد اليد وعلى قد الشويه بالسي. بغينا نديرو لكم كلشي، يعني داكشي الغالي داكشي رخيص، كل واحد اللي كيناسبو، كل واحد يجيبو كيناسبو. برافو. كاين هادي صراحة ماشي خايبة، زوينة. هادي بشحال صفاء؟ ب 10 اورو. ب 10 اورو déjà 33%. كاين فيها الوان، لا كاين كحل ديالها، وكاينين هادو في الوان ب 5 اورو. هادو بلا فن، هادي زوينة. اهم حاجة انا ما يكونوش مقبوطين من التحت. كاينين هادو غير ب 6 اورو ولكن قصر واقيلا صفاء. شوفي 6 اورو. هادو زوينين يوميا، زعما الخريجات هكا حدا الدار، supermarché في تحت جاكا. زوينين. كاينين هنا الكبابط دايرين ليهم 30. هذا ديال العسكر ب 36، وكاين هذاك حتى هو ب 30. هاد الخفاف زوينين، هادو 5 اورو البنات، فيهم الالوان كاملين اللي بغيتو، ال rose، الزيتي، الكرونه، ابيض، gris، كحل. الروزه زوين فنيون. كاينه هذه ب 25، 26 نقولوا، هذه ب 20. بالنسبة كاين عاوتاني هاد les capes بالنسبة للمحجبات اللي كيديروهم من الفوق، ولا حتى البنات، يعني تلبسيهم مع سبادغي كيجيو sport، كيجيو classe، يعني تلبسيهم مع les bottes او تلبسيهم مع السبرديله كيجيو زوينين في اللبس. كاينين هاد les bottes ب 20 اورو ديال البلاستيك كنظن، non c'est plastique. هاد ال cape في الكرونه والكحل زوين، هذا دايرين ليه 13 اورو. جاكي كاين هاد la veste طويلة، هادي ماشي sconto nuovo arrivi. هاد القميجه البنات كاين فيهم جوج الثواب، يعني كاين خفيف هذا شحال؟ 7 اورو. 7 اورو، طويلة من اللور وقصيره من القدام. وكاين هاد ال style اللي باردة، هادي ماشي سخونة، هادي زوينة باردة طويلة كلها طويلة صراحة زوينة. كاين حتى الزيتيه زوينة صراحة زوينة طويلة. بالنسبة للمحجبات مع 6 اورو رخيصة. كاينين هادو البنات سبرديلات 37% غيطيحوا ب 10 اورو رخاص. كاينين حتى في الكحل ها هما، وكاينين في ال rose ها هما، هادو حتى هما ب 10 اورو. كاينه في الصباط اللي طالعين كانوا خرجوا ديك العام 20 اورو. كاينين هاد السبرديلات اللي طالعين شوية، يلا خارجين 12 اورو. 12 البنات. هذا بيتا روسو غادي نشوفوا كيديروا فيه les soldes زوينين ورخاص، عندهم le choix كبيرة مع الدخلة هنايا. دايرين هادو المهم 50% كاتبين بانه كلشي 50%. مثلا هذا ب 62 غادي يطيح ب 31. كلشي هادو 50% كلهم، هادو اللي هنا 50%. هاد الصف كنظن كله 50%. المهم les bottes ديال البرد ها هما اللي بغاهم، كاينين ستيلات طوال قصار اللي بغيتو. هذا 44 50 نقولوا كيطيح ب 25. كاينين حتى السكان عندهم البنات حتى هما يا ب دايرين لهم 50% السكان ديالهم. هذا مثلا ب 50 غيطيح ب 25. هادو حتى هما 50%. الصبابط هادو ديال البرد البنات 50%، دايرين 40 غيطيحوا ب 20. هادو كذلك دايرين، هادو دايرين غير 30% البنات هادو. وهذا في الكرونه دايرين 30%. هذا كاين ب 60 غيطيح ب نقولوا 60 غادي يطيح بحال هكاك ب 45، او هذا اللي ب 50%. وكاينين هادو اللي طالعين، هادو حتى هما اللي طالعين هنا 30% كلهم، هادو اللي طالعين حتى الفوق 30% دايرين فيهم ماشي 50. هادو حتى هما 30%. الصباب ديال العيالات الكبار اللي كيلبسوا هادو كيكونوا médical، كيكونوا مريحين للرجل بالنسبة للعيالات الكبار. ها هما كاين عاوتاني هذاك، هادو mocassins، هادو غير 20، يعني غاديين البنات من 50 وغاديين كينقصوا. هادو دايرين فيهم غير 20%، هادو كاملين. هادو رجال ما نساوهمش حتى هما 20% في الاديداس. كي مازال تسناو تيكون ال solde ديال بصح منين يوصل. هادو nuovi arrivi، يعني ما فيهمش ال solde، هاد الصنادل ديال الصيف وهادشي ديال البرد كلشي دايرين فيه. بحال مثلا هاد les espadrilles دايرين فيهم 30%، هذه كذلك 30%، 30%. نشوفوا شوية الدراري. هادو البنات la marque ديال كيكو دايرين فيهم 50%، زوينين صراحة صبابطهم، التصبيط ديالهم لبس وعاود. مثلا هذه 40 غطيح لك ب 20، المهم 50% راه باينة كتقسموا على جوج. حتى هذا زوين، كاين عندي راه البنوت زوين صحيح، هذا دايرين فيه غير 30%. هادو marque ديال كيكو. اما هاد الاخرين هادو اديداس، هادو اديداس دايرين فيهم غير 20%، ما دايرينش 30، لا فيهم شي وحدين 30. بحال هادو البالغينات ديال البنيتات الصغار هنا. المهم محل كبير بزاف ما غاديش نقدروا نصوروا كلشي، ناخذوا لكم غير هادو les bottes دايرين فيهم 30%، 50%، يعني بحال هذا غيطيح 13. Sì, bellissimo, come te. Fammi vedere. Bello, ecco. كاين هادو هما 30%. المهم هادوك ديال كيكو هما اللي دايرين فيهم 50%، اما الاديداس و les marques الاخرين دايرين 30 20، يعني مازال ال solde ما كاينش كثير. محل كبير بزاف. هنايا عاوتاني جهة الدراري هادو 50 30، المهم مخلطه. هادو دايرينهم 70%. السكن ديال العيالات واخا ماشي شي حاجة، داكشي علاش دايرينهم 70%. كاينين هاد les bottes 70% كذلك اللي كيعجبوا السي. المهم اذواق تختلف، حنا كنصورو كان لجميع الاذواق. كاينين هادو دايرينهم 50 اورو 70%، يعني غادي يطيحوا رخاص بزاف. هنا marque عاوتاني ديال اديداس، ولكن هادو غير 10%، ماشي شي sconto. هادو 20%. البنات وصلنا لنهاية الجولة، كنتمنى تكون نالت اعجابكم وخديتوا فكرة على الاثمنه. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وديروا ليه j'aime و commentaire وتهلاو في راسكم. الى الفيديو القادم.